ሶላቱል ጁምዓ ትልቅ ደረጃ ነው ያላት ከአላህ ዘንድ ደረጃዋ ከባድ ነው እሷንም ከጨረስን በኋላ ሶላቱል ጁምዓን አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ذكر አስከትሉባት ይለናል وقال الله تبارك وتعالى الله سبحانه وتعالى من ይላል فإذا قضيتم الصلاة የጁምዓን ሶላት እንደጨረሳችሁ ቁጭ በሉ አላል فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله በመሬት ላይ ተበተኑና የአላህን ጸጋ ፈልጉ ስሩ ተንቀሳቀሱ واذكروا الله كثيرا اللهم ببزات استوصت لعلكم تفلحون فلحتون سلامتون نسعتون زند لك صلاة اندجرت ذكر يه ይላሉ ዑለማ ከትልቅ ዒባዳ ጥቅስ ጥግ መጠቀሱ ትልቅነቱን ነው የሚያሳየው وبعد الصوم صومንም ስንጨርስ ትልቁን ጾምን ምን አስከትለው በምንድነው በذكر ነው ልክ ሰውየው ሊያፈጥር ስለምን ይላል اللهم لك صمت وبك امنت وعليك توكلت وعلى رزقك افطرت ይሄን ذكر ብሎ ነው ተምሩን ወይ የሚበላው ነገር የሚበላው ልክ እንደተጨረስክ ጾሙንም ይሄን ذكر ታስከትልበታል وبعد الحج حجን እንኳን ትልቁን ስነ ስርዓት حج እንደጨረስ ምን ታስከትላለ ذكر ነው የምታስከትለው وقال الله تبارك وتعالى الله سبحانه وتعالى قرآن من يلال فإذا قضيتم مناسككم يهج سن السراتاتشون دجرساتشو فاذكروا الله الناس توسط كذكركم لك عندما استوساتشو آباءكم أو أشد ذكرا أباتوچاچو عندما تستوسط بل أشد كذا يبلتا الله الناس توسط إلى الله سبحانه وتعالى ቁረይሾች ልክ ሐጅ አድርገው ሲመለሱ ይፎክሩ ነበር በአጅዳዳቸው በሚቶቻቸው በአያቶቻቸው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ከዛ በላይ እኔ ዚክር አድርጉኝ ይላል ልክ ከሐጅ በኋላ ዚክር ነው ሶላት ጨረስከ ዚክር ነው ጾም ጨረስከ ዚክር ነው ሶላቱል ጁምዓ ሰገድከ ዚክር ነው በል ይላሉ ዑለማዎች ወይجعل الله عز وجل አላህ Subhanahu Wa Ta'ala የዒባዳዎችን ሁሉ ልብ ዚክር ነው ይላል عبادات اللي يتقاقموا بتجيبوا راسه ذكر نويلان الله سبحانه وتعالى وقال تعالى لكلمه موسى لنبي الله موسى عليه السلام من على تشو وأقيم الصلاة لذكري صلاة أقومت صلاة سجدوات لمن لذكري إني إلا ما استوس جيبوا من دنو ذكر مالت ما استوس مالت إني إلا ما استوس صلاة ستقوم الله أكبر سل ذكرنا قرآن ذكرنا تشهد ذكرنا ركوع ذكرنا سجود ذكرنا تسليم ذكر كلهم صلاة ذكرنا جيبوا تدمروا الله ذكر ما استوصنا يفلقوا أنا كل نجر الله سبحانه وتعالى كل عبادة واشتلالك عبادة وشند جرسنا بذكر أسكتلو تلنا نجر جنب بتأم ميجرم ويه تلك درجة يالله ذكر عند شرط بتشان يالله بتأم ميجرم يتلاقي شرطش لنوري شلال لليلة عبادة وش لا ذكر جن عند شرطنا يالله يا ذكر شرطه مسفرته من دنيا ذكر اكثار الذكر ذكر ما بزات بتشان من البات انت قيام الليل ليل تنقد تنست تهجد مسجد بتفلق ولا تركع بالسجد بقى 8 تركع بالسجد سنه ونادرسها 3 ويتر تጨምርበታል የነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሱና ሞላህ ነው ذكر ግን الذكر عباده ليس لها حد معين ገደብ የለውም ذكر ذكر شرطه ما بزات الله سبحانه وتعالى قرآن لي ذكر كان السا كثرة بوزو من انجي زنبلو تقصوت تاقين ذكر كان السا بوزو جمرون متاقين يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا لك دينا اذكروا الله ذكرا كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات لك دينا ببوزو